تعالي شوفي الباشا عايز ايه. ماشيه ازاي؟ امال يعني لو كانت طويله شويه كانت عملت فينا ايه؟ ايه ده؟ هو مش انت الظابط بتاع؟ ايوه انا الظابط بتاع امبارح وعايز اكل. ممكن؟ ممكن. بس انت هتدفع صح؟ امال يعني هبلطج عليك روحي هاتي نون، روحي هاتي نون. هو ماله ده؟ تمام يا فندم. بقول لك ايه، ده صعب قوي. ايه ده؟ أؤمر. أأمر؟ هم؟ شكلك عصبيه من امبارح. لا، أنا النهارده مش عصبية، أنا النهارده متعكنين. تعكنين طب بقول لك ايه بقى؟ الفتره اللي جايه دي انا وشي هيبقى حلو قوي عليك. هجيب لك كل الساده الظباط يجوا ياكلوا من عندك، بس بشرط افردي وشك ده. يعني غريب جدا. خطاب. والله شكلك هتودينا في داهيه.